السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. معكم أيمن كتان من جيبي مصر. تاني حلقة من سلسلة حلقات كلام مش مكتوب، واحنا على ضيافة شركة الميراج للمصاعد، ومعانا أستاذ إسلام شاهين. يحب يعرفنا بنفسه الأول؟ أنا إسلام شاهين، المدير المسؤول لشركة الميراج للمصاعد، توريد وتركيب المصاعد إن شاء الله. أهلا بيك. معانا في المجال من إمتى؟ أنا موجود في المجال، بداية شغلي فيها كان من 99، بس بداية إنشاء الشركة أو تركيزي في المهنة بالظبط كان من 2004. جميل. ابتديت طبعا هيبقى حالك زي حال كتير قوي من اللي بيبتدوا في نفس المجال، ان انت اشتغلت في شركه اخدت منها خبره، اشتغلت في شركه تانية اخدت منها خبره تانية، بعد كده حاولت ان انت تعمل لنفسك مشروعك الخاص. كلام حضرتك مظبوط. انا برضو تدرجت زي ما اي حد بيتدرج في اي مهنه. تمام. بس في نقطه برضو ان انا كنت باخد كورسات وباخد دروس، ويعني كان دراسه وعمل في نفس الوقت. كويس. في ناس بتدخل الشركه ما بتطلعش منها لغايه ما بتموت، بتقول لك انا هنا ولو سبت الشركه اللي انا فيها دي بموت. مظبوط الكلام. طيب، ما انت لو اختلف من مكان شغلك ورحت مع كرو تاني او طقم عمل تاني، بتكتسب خبرات تانية غير اللي انت تعرفها. اكيد طبعا، الواحد مش هيأسس شركه قبل ما يكون اخد خبرات، يعني مش هينفع يأسس شركه، وفي ناس بتأسس شركه من غير ما تاخد خبرات، بس ده مش صح. الصح البني ادم الناجح اللي هو عاوز ينجح بشركته ويعلى بيها لازم ياخد خبرات من كل النواحي، من كل الجوانب اللي تخص المهنه، سواء في ميكانيكا او في كهرباء او في كنترولات او في انواع المصاعد نفسها، حتى السلالم المتحركه. لازم الواحد يكون عنده خلفيه بكل الكلام ده، يكون اشتغل فيه وعنده خبره عشان يبقى صاحب شركه. مفيش شركة واحدة غير البراندات طبعا، اللي تلاقي عنده طقم عمل كامل يقدر يشتغل معاه في الجيرلس والاسانسيرات اللي بغرف العادية، الروملس والجيرلس والسلالم المتحركة، الشغل الهيدروليك. بيبقى صعب قوي ان كل دول يبقوا جوه شركه واحده، فلازم ان انت بتتنطط من شركه لشركه في بداياتك عشان انت تعرف الحاجات دي. غير كده تقريبا بتبقى محصور جوه نفس سيستم الشركه اللي انت شغال فيه. بس انا عاوز اوضح حاجه، يعني بالنسبه لان الواحد يتنقل من شركه لشركه في البدايات، لكن بعد كده ما ينفعش حضرتك تتنقل. انت خلاص، انا مش بتكلم ان حد ياخد له مثلا 6 شهور هنا 5 شهور هنا، لا انت خلاص حتى لو في حاجه مثلا ما ظهرتش عند حضرتك، او بمعنى اصح ما اشتغلتهاش قبل كده، ما فيهاش مشكله ان انت عندك خبره وعلاقات، ان انت ممكن يعني تستضيف حد من شركه معينه يبقى معاك، ما فيش مشكله. انت كده انت برضو راجل صاحب شركه، فما ينفعش حاجه تقول عليها انا ما اعرفش اعملها. بس بما ان احنا عندنا خبره بقالنا مثلا فوق ال 16 17 سنه، فما فيش حاجه زي كده ما عدتش علينا. تمام، او ما اشتغلناش فيها. انت تقريبا بتتكلم فوق ال 20 سنه. بس الوقت لا، انا بتكلم مثلا من 2004. انت فاهم، يعني 18 سنه او 17 سنه. بنتكلم من 2004 اللي هو وقت التخصص بقى. قبل كده كان الواحد تدريجيا بيتدرج ما بين شركه لشركه واكتسبنا خبرات في الوقت دوت. برغم النجاحات اللي انت عملتها في اسكندريه، بس سنك لسه صغير. الحمد لله، فضل ونعمه ده من ربنا. يعني الحاجه دي توفيق من ربنا قبل كل شيء. وحته ان الواحد يبقى لسه سنه صغير وعنده خبرات، احنا برضو لسه، يعني احنا لسه بنتعلم، يعني ما احنا كده وكده، لسه كده يعني لسه البحر قدامنا واسع، وفي تكنولوجيا بتجري بسرعه معانا. مظبوط. اهم حاجه ان انت تكون مواكب الكلام دوت ومستعد له ذهنيا وبدنيا، ان انت تبقى يعني الحمد لله تكون عندك حته التركيز في المهنه نفسها او في المواكب الجديد، زائد ان انت تكون مستعد لاي حاجه تحصل برجالتك بطقمك بكل الكلام دوت. تمام. الاول خالص كده علشان الناس تتعرف على شركه الميراج، مقرها فين؟ انا مقري 14 عباد الرحمن، شارع سيف، اللي هو من شارع مظبوط يا فندم. تمام. وهو اصلا مدرج على الجوجل وعلى الفيس وعلى اليوتيوب، يعني بمجرد ان بعمل البحث بس على شركه الميراج المصاعد بقدر ان انا اوصل. مظبوط يا فندم. تمام، زي ما بعت لنا كده اللوكيشن هو نفس مظبوط يا فندم. تمام. طيب، في عندنا شويه مشاكل في المهنه. احنا مش هنتكلم دلوقتي على مساله تقنيه قوي، احنا بنتكلم حاجه خفيفه. حلقه تبقى كلام مش مكتوب، حلقات بتبقى خفيفه. اللي بيتابعنا مش فنيين بس، اللي بيتابعنا كمان عملاء. فاول نصيحه تقدر تنصح بيها العميل بعيد عن الفني او بعيد عن الشركه بتاعت الصيانه، انت هتخاطب العميل دلوقتي علشان يتلافى اللعب اللي بيحصل في السوق، بالذات في اسكندريه، بالنسبه للحوادث، بالنسبه للمشاكل، بالنسبه لدوائر الامان بتتلغى، بالنسبه لحاجات ياما قوي يعني. تمام.
نصيحه للعميل الاول خالص. اول حاجه نصيحتي للعميل ان هو لو الفني او الشركه اللي معاه مش واثق فيها، اول حاجه مش واثق فيها يستبعدها على طول. يعني ما اخدش منك المقايسه كشركه وابتدي ان انا انزلها في جروب وابتدي ان انا ادور عليها واسعارها بكام وليه. لا هنوصل للنقطه ديت، بس انا بتكلم في نقطه تانية خالص. انا بقول انا دلوقتي معايا انا عميل مسؤول اتحاد ملاك او ايا كان الشخص اللي موجود في العماره. الشركه اللي معاك لو مش واثق فيها ما تكملش معاها. ما ينفعش تبقى مش واثق في الشركه اللي معاك او الفني. لو مش واثق فيها فنيا ولا مش واثق فيها ماديا؟ والله الاثنين يا فندم، الاثنين. اي بند من الاثنين اغير الشركه مظبوط، ولا ماديا ولا فنيا، يعني الاثنين ما ينفعش تتهاون فيهم. هنوصل للنقطه ديت، يعني هجيب لك من الاخر. تمام. لازم تكون الفني ده ذات كفاءه واتقاء. يعني ايه اتقاء؟ ان هو يتقي الله بس، يعني حتتين دول. وانت لو دورت على الاثنين دول كل البنود اللي هتقابلك بعد كده مش هتحتاج تسمعها، بس احنا ممكن نسردها عشان نفهم العميل ايه البنود ديت اللي يخلي باله منها ولازم يكون مركز فيها ويستعين بالشركه كويسه ولا لا، او يعرف ان هي شركه كويسه ولا لا عن طريق البنود اللي هنتكلم فيها لما حضرتك تسالني. طيب نحب نبتدي ان احنا نتكلم مع الفني. الفني دلوقتي بيقول لك انا بحط سعر البضاعه وعليها سعر شويه زياده وباخد من الزبون، ولما بنزل بجيب للزبون بنزل اجيب له حاجات رديئه. انا طبعا مش بتكلم عن كل الفنيين، انا بتكلم على فئه معينه اللي هي اللي احنا قاصدين بيها اصلا الحلقه، اللي هي الفئه اللي بتجيب لنا مشاكل في قلب المهنه. وسمعتنا بره اسكندريه بقت وحشه قوي، كل الناس تقول لك لا شركه من اسكندريه هتبقى فيها مشاكل او كلام من ده. احنا شركاتنا كلها ناجحه، بس في فئه كده صغيره طالعه عندنا. بص يا فندم، هي في كل مهنه فيها الصالح وفيها الطالح. تمام. في كل مهنه، حتى لو بنبيع خضار، تمام، اللي بيبيع خضار ده في الصالح وفي الطالح. طيب احنا تعالى نقوله ايه؟ نقوله دلوقتي احنا ايه المهم اللي ندور عليه. انا نصيحتي للعميل زي ما قلت ان هو يدور على الاكفأ والاقدر ومن يتقي الله، او اللي بيتقي الله. تمام. هتعرفهم ازاي؟ طب انت هتقول لي طب انا عاوز ادور على شركه وعاوز اعرف ازاي. الموضوع بسيط جدا. اول حاجه ما تجيبش شركه من عن طريق النت، ولو هتجيبها عن طريق النت يبقى لازم تشوف الريفيوهات اللي عليها وتشوف التقييم بتاعها عامل ازاي. مش على صفحه الفيس. انا ادور ومش معنى ان في تقييم واحد غلط، يعني تقييم واحد وحش للشركه فمعنى كده ان الشركه لا. انت اكبر تقييم للشركه انت هتعرف ان اذا كان الشركه دي موثوق فيها ولا لا، لان اي حاجه بيبقى ليها تقييم. تمام. طيب ده كده بند. بس الاهم من النت، يعني الاهم من التقييم اللي على النت اللي هو اخر حاجه انا ممكن افكر فيها، هي حته ان انا اوصل ازاي للفني او للشركه. على فكره انا مش بستبعد الفني، مع ان مش صح ان تشتغل مع فني. ليه؟ لان الفني اصلا مش هيعرف يديك ضماناتك، مش هتلاقي له حته تمسكه منها. يعني مقايسه كبيره او كلام من دوت لو لعب معايا انا مش هقدر. ولا والله لو حتى صيانه، عشان يوم ما يحصل مشكله انت مش هتعرف تمسكه، انت مش متعاقد معاه. مفيش ورق بيثبت ان الفني دوت صاحب شركه فبيتحاسب. الفني ممكن يكون بيحاسب لك، انت بتدور على الارخص، فالفني بيجيب لك سعر واطي بس ما بيركبش قطعه عليها ضمان، زائد ان هي قطعه تكون كويسه. وفي فنيين بيتقوا الله. انا برضو مش عاوز يعني اتك على الفنيين في الحته ديت، بس عارف الافضل لك الشركه. مش ضده، لان الفني برضو هو مش قادر يفتح شركه، وفي نفس الوقت مش قادر ان هو سنه عدى ان هو يدخل جوه شركه، فبيبتدي ان هو يشتغل بس ملوش ماسكه. يعني ايه ملوش ماسكه؟ ملوش حاجه تعرف ما ترجعش، ما فيش مكان تعرف ترجع له فيه. تمام. زائد ان هو ما بيدفعش ضرايب، ما بيدفعش تامينات، ما بيدفعش ورق، ما بيدفعش محاسب، حاجات كتير قوي ما بيدفعهاش، فبالتالي هيبقى ارخص شويه، نسبه بسيطه، مش هنقول نسبه عاليه. يعني انا بتكلم ان هنا انت في مقر، في عمال، في ناس بتامن عليها، في ناس بتدفع نور ميه، ضرايبك، يعني كل الكلام دوت. المقر او كشركه بيبقى مسؤول مكان تعرف ترجع له. لازم تحط هامش للحاجات ديت. اكيد طبعا الا انا فاتح عليه. ايوه بس الهامش ما بيبقاش فيه فرق كبير قوي ما بين الفني بس هي دي النقطه، ما بيبقاش فرق كبير. وبالتالي الشركه بتديك ضمان. طيب تعالى بقى نتكلم في حته ايه، في حته هو ممكن يعمل ايه معاك الفني. ممكن يديك اوفر بس ما يدكش ضمان. اوفر كسعر. هو ممكن يديك حاجه مواصله للشركه بس مش هيديك ضمان. تمام. ولو اعطاك ضمان هيبقى شفوي، مش مكتوب.
فانت الشركه لا بتديك ضمان وبتديك حتى ايصالات بالمبلغ اللي حضرتك بتدفعها. تمام. فالفني ممكن يعمل لك ايصال كروكي كده، لكن الشركه بترجع تديك كل ما هو يامنك. طب تعالى نقول حاجه تانية. احنا دلوقتي في مشكله. انت اصلا اكتر حاجه بتدور عليها هي بكام؟ انت عميل، هي بكام؟ ده ارخص ب 1000 جنيه، ارخص ب 500 جنيه، ارخص ب 100 جنيه، ارخص ب 200 جنيه. وليكن مثلا الصيانه المعتاد 250 300 200. بس انا في فني قدام مني ب 150 مثلا، فبلاقيه ارخص ب 50 جنيه او ب 100 جنيه. هل ال 50 جنيه دي حضرتك اشتريت بيها ايه؟ بالعكس انت خسران بيها، مش كسبان. لان الصيانه مش هتتعمل بما يرضي الله. لو هو عاوز، على فكره ممكن فني او شركه، انا مش بعمم على الفني ولا بعمم الشركه، عشان دي برضو مش حرام نظلم حد. تمام. انا مش بعمم. انت مش كسبان، انت خسران ايه؟ مش كسبان ال 50 جنيه، انت خسران ان هو مش هيعمل صيانه بما يرضي الله. يوم ما هيبقى في قطعه عاوزه تتغير، ممكن تكون مش عاوزه تتغير وهو يقول لك عاوزه تتغير ويطلع مصلحه منها. فحته الاتقاء ديت هي دي اللي هو اول كلمه انا قلتها، ان هو تدور على الفني اللي يتقي ربنا فيا وفي ارواحي وفي ارواح عيالي مظبوط، وفي نفس الوقت مالي برضه، لان انا بس مسؤول عن ناس انا بتكلم بالنيابه عنهم، ناس موكلاني بفلوس وانا اللي بتصرف بالنيابه عنهم. فلو انا جيت معاه هو على الناس اللي موكلاني فيبقى حرام عليا. هو انت مش هتعرف هو جه عليك ولا لا. يعني هجيبها لك بالبلدي، مفيش حد بيعرف يضحك على فني. تمام. يعني الفني لو عاوز يزعل الشغل او يضر الشغل عنده، هيضر. تمام، سواء ماديا بقى او ايا كان. طيب حاجه تانية، احنا اهم من كل الكلام دوت، احنا قلنا ان ان هو مش مبلغ اللي هو اللي انا بص له، انا بص لحته الضمير. تمام. ان هو يبقى عنده ضمير، ان هو يبقى بيتقي الله بس كده. طيب نروح لحته تانية. انت دلوقتي في ناس بتعمل ايه؟ بتجيلها مقايسه، تاخد المقايسه وبتنزلها على النت وعاوز ارخص سعر. بيقابلنا كتير قوي في الجروبات. مظبوط، عاوز ارخص سعر. انا لما بشوف الكلام ده بستاء الصراحه، بستاء من المنظر. يعني في حلقه غلط في الموضوع. بس انت حضرتك دلوقتي انت عاوز تجيب سعر، خلي شركه تانية تعمل لك معين. طيب خلينا في النقطه ديت. من ناس هي نزلت بوستات، تواصلت معاهم، بيقول لك انا عايز اعرف اللي موجود معايا او المقايسه دي مغالى فيها ولا لا. ما لو في فرق مغالى فيها يبقى مش بالنت يا فندم، يبقى يروح يجي لك شركه وتعمل تقرير فني تاني. يعني ما تعتمدش على التقرير الفني. في احتمال من نص الاحتمالات ان في حاجات محتاجه تتغير اكتر، او في حاجات مش محتاجه تتغير في المقايسه اصلا. مش دي النقطه برضه، ما تعتمدش على تقرير فني واحد. يعني مش هم دول اللي تربط بيهم شغلك. مش تقرير واحد، لا كذا تقرير. تمام. لو انت حابب ما تنزلش على النت مش شايف اللي في النت، هو مش شايف ايه اللي موجود عندك. فالفني او الشركه اللي هتجيلك هي اللي هتقيم الحاجه، وخليه هو يقيم. ما تقولوش انا عندي كذا، سيبه يقيم، وده يقيم. جمعت دول، خد الاراء وخد الصح واشتغل عليه ايه. برضه في نقطه، ما تاخدش بند ان انت تجيب بضاعه. دي نقطة كنا المفروض ان احنا او المفروض ان انا هسألك فيها، لان مش كتير قوي العميل ابتدى ان هو ينزل يجيب بضاعته. طيب انا بالنسبة لي مش فارقة في كتير، وغيري كتير مش فارقة، لان كده او كده البضاعة اللي هو هيجيبها انا هركبها له، او الشركة هتركبها له، بس هو ما بياخدش مني اي ضمانات للقطعة. طيب ما هو بينزل يجيب القطعة زي ما انا بجيبها، فايه المشكلة ان انا انزل؟ ايه المشكلة ان انا اخليه هو اللي ينزل يجيبها؟ بس كده، الله ينور عليك حضرتك كده. مش هتبقى فارقه معايا. هو الصح ان هو ينزل يجيبها، عشان هو اللي هيبقى ضامنها لك. انت لما هتاخدها من عند البايع او التاجر، تمام، هو كده ما فيش عليها سعر ضمان. تمام. وليكن مثلا الموضوع الدارج حبال، واكتر الناس بتسالنا في الموضوع دوت. احنا نجيبه الحبال وحد يجي يركبها، احنا ما عندناش مشكله ان احنا نركبها. تمام. وان انت تجيب بضاعتك ما فيش اي مشكله. دي يعني على سبيل المصداقيه يا عم. تمام. بس حته ان انت تجيب البضاعه انت ما بتاخدش عليها ضمان. انا عن نفسي ما باخدش عليها كمان ضمان. بس انا ليه بركبها او ليه بقى بدي عليها ضمان؟ لان انا ركبتها بدل المره 1000. فانا واثق في القطعه اللي بشتغل فيها. هل القطعه اللي حضرتك هتجيبها انت واثق فيها؟ لا، انا كعميل اول مره انزل اجيب ترومبه مثلا، فبيقول لي في اسعار متفاوته، في
جزء بقرش وفي جزء بنص الثمن، يعني الاسعار بقت كده. طب لو نفترض اللي هو في بقت جزء مثلا في جزء مثلا ب5 قروش، مم. مين قال لك ان دي الاكفأ لك؟ اللي بيرشحها لي التاجر، فالتاجر بيرشح لي اللي موجود عنده مش اللي موجود في السوق. وليه ما تقولش ان التاجر مثلا بيكون، ما هي برضه احنا هنرجع برضه لنفس الحلقه حته الاتقاء، ان احنا نتقي الله في بعضينا، مش ان انا مد ايدي في جيبك ولا انت تمد ايدك في جيبي. كان اول ما دخلت المهنه كان يعني انا دخلت بعد منك بشويه حلوين يعني، تمام. ف ما كان انا نفسي ما كنتش اعرف اصلا مكان البضاعه. كان المفروض ان الشركه هي بتوفر لنا البضاعه في المواقع، وبعد كده سبت الشركه، اشتغلت في شركه تانية، بقيت انا انزل اجيب البضاعه بتاعتي مع نفسي. ابتدت المحلات البضاعه تزيد شويه، بس كمان في جودات ابتدت هي تبقى اقل. مظبوط. ابتدت محلات البضاعه تزيد اكتر، والجودات ابتدت ان هي تبقى اقل. في طبعا محلات موجوده من زمان او شركات توريدات موجوده من زمان محافظه على نفسها لغايه دلوقتي، وما بيدخلش عندها الحاجات اللي هي اللي ممكن تضرك انت في شغلك، الحاجات الطبيعيه اللي انت ما بتقبلهاش. بس في محلات كتير، فاقصد ان طالما ان في محلات كتيره، العميل وهو ماشي في الشارع بقى يقابلهم زي ما بيقابل ال مثلا بيقابل بقال او بيقابل يعني فهمت، يعني زي ما القهاوي كترت عندنا في اسكندريه بقوا برضه بتوع البضاعه بقوا كتير. فالعميل بيحس ان انت هتاخد مني ثمن ما بقى تروح تشتري هتجيبها لي بالضعف، فهو عايز يطمن، فعايز ينزل يشتري بنفسه. طيب هوضح لحضرتك النقطه دي عشان النقطه دي مهمه. احنا دلوقتي بالنسبه ان انت قابلت تاجر فبيبيع القطعه ديت، فانا افترض مثلا انا قلت لك عاوز حبل ايطالي، واضح احنا لسه بنتكلم على موضوع لسه ما خلصناهوش. انت كده لما بتجيب القطعه ديت فانت ما بتاخدش عليها ضمان من التاجر او من اي حد، وحتى لو قاله لك مش هيدوا لك كتابيا. انما انت لو هتاخده من شركه فهتديك كتابا، وانا يكون مثلا الحبل الايطالي كان انا عشان انا مجربه وعارف يقعد معاك قد ايه، انا بدي ضمان مثلا 4 سنين على الحبل الايطالي. تمام. بس انا واثق ومتاكد ان هو هيقعد معايا 6 و8 سنين. جميل قوي. نقطه الحبل دي بقى بالذات، يعني بعيد عن الترومبه، بعيد عن الكالون، لان دي تقريبا فيها مبلغ متجمد وبيبقى كبير شويه. مظبوط. او مقايسه الحبال احنا كده او كده يعني كل فتره العماره بتغير حبال، فدي حاجه وارده على كل العماير. مظبوط. ف ايه اللي هيبقى فارق ما بين واحد محترم وواحد مش محترم في الحبل؟ الشركه. تمام. كفنيات تركيب. فنيات، وما هو بص، انت لو حضرتك جبتها وانا ركبتها لك انا هديك ضمان قد ايه؟ لا انت مش هتديني ضمان ساعه، هي يا دوبك ان هي شغاله وراكبه كويس، مفيش فايبريشن عندك، مفيش حاجه، خلاص انت تمام. تمام. يبقى انا هديك ضمان على التشغيل. يعني مجرد ما تشتغل بس انا كده رفعت ايدي من الضمان. تمام. طب ما انت خسرت يعني، وفرت كام؟ ما انت كده دافع مصنعيه. مش هيبقى مبلغ. لان الشركه ما بتحطش على سعر البضاعه، هي بتحط المصنعيه بتاعتها، انما مش بتحط حاجه على سعر البضاعه. هي يا دوبك ممكن لو في فرق في السعر بيبقى هو يوميه العامل اللي راح جاب القطعه او جاب البضاعه وعليها، ولو هيبقى في نسبه كمان، ولو فوق منها نسبه كمان انت كده مش خسران. نسبه الضمان ما بتتعداش 30% في اي مقايسه. تمام. يبقى انت كده مش خسران لما هتدي للشركه ان هي تجيبها لك توريد وتركيب افضل لك بكتير من ان هي تشتغلها لك مصنعيات. طيب حته الضمان احنا قلنا 4 سنين لو مثلا حبل ايطالي. تمام. هو احنا ليه حطينا نفسنا في 4 سنين مع اني ما باخدش؟ عشان انا مجرب. فانت ما تحطش نفسك في الحته دي، طلع نفسك من اي مشكله تقابلك بعدين. طيب ممكن يكون الشركه اللي ركبت لك او الفني اللي ركبت ما عندوش ضمير فما يغيرلكش طاره، وبالتالي الطاره تبوظ لك الحبل اللي انت لسه جايبه. يبقى انت اللي جبت الحبل بتاعك وهو مش مسؤول عنه. طيب تعالى بقى نقوله ايه المهم اللي العميل المفروض يفهمه عشان يعرف يختار الشركه المناسبه. اول حاجه ان هو ما يجيبش عن طريق النت. تاني حاجه يجيب عن طريق حد موثوق فيه، وليكن عماره جنب منه واثقه في الفني اللي عندها او الشركه اللي عندها. تالت حاجه يعني انا ما نزلش على النت انا عايز حد بتاع اسانسيرات يا جماعه، لا انا ابتدي ان انا انزل للعماره اللي جنبي، في عندك حد طب كويس طيب اسعاره معقوله ولا لا، لان هم اكيد برضه جربوا غيره فبيرشح لي حد بعينه. مظبوط. هات من على النت، بس قلنا بايه؟ بتقييم. يعني دي ممكن نخليها اخر حاجه. خلي التقييم انا مفيش حد خالص من معارفي خالص يقدر يفيدني بس او الشركه او العماره اللي جنب مني الفني اللي فيها مش مريحهم. تمام. يبقى انا ابص على اخر حاجه، وبرده مش هديله الامان، او بمعنى اصح مش هديله. هنتكلم في النقطه دي برده، حته ان انا ابقى ازاي اعرف الشركه دي كويسه ولا لا. طب ما احنا فيه ايه اللي بيعرفك؟ هكمل بس الحته حته ان احنا ازاي نختار الشركه.
احنا قلنا هنختار عن طريق عماره جنب مني، هنختار عن طريق حد مقرب ليا واثق في الشركه ديت او الفني دوت. ساعتها ابقى ايه، ابقى مطمن الى حد ما، لان هو متجرب مع ناس واثق فيهم او معرفه. تمام. طيب ازاي اقدر اقيم الشركه ديت؟ عموما اي شركه ما بترضاش ان حد يخش على شغلها. ماشي. الكلام دوت مبدئيا مش صح. وانا على فكره من ضمن الشركات، انا برضو مش هخبي يعني، انا من ضمن الشركات ما بحبش حد يخش على شغلي. بس تعالى ايه، نحط الموضوع في اطاره. انا دلوقتي ممكن اكون باعت فني من عندي، الفني ده راح العماره ديت، العماره الفلانيه، استعجل فقفل دايره، يعني الباب بيعلق وكلام من دوت، راح قافل لي كلام مثلا فقفل دايره. هل دي خطوره ولا مش خطوره؟ خطوره، وخطوره جسيمه كمان. يبقى من باب اولى ان الشركه تبعت، بعد ما تبعت الفني تبعت حد يراقب عليها. يعني يبقى في واحد فري جوكر جوه اي شركه، يبتدي ان هو يلف، هو كل شغله الشاغل يبقى هو فني كويس، ويبقى كل شغل الشاغل ان هو يلف على العمال. ده ضمان لمين يا فندم؟ يبص بصه على الشغل اللي موجود. ده ضمان لمين؟ ضمان للشركه نفسها. ضمان للشركه نفسها عشان تامن نفسها. وضمان للعميل. تمام. طيب انا عن نفسي بطلع بروح اشوف اعطالي مع الفني، لو بعت فني بروح ورا منه. تمام. بعمل كده ليه؟ عشان أأمن نفسي انا، مش عشان العميل بس، لا كمان عشان انا اعرف انام في بيتي مرتاح، ما بقاش قاعد شايل هم ان ممكن يكون حد عمل لي مشكله في عمره. طيب هنوصل لنقطه تانية، ان هي ايه، احنا قلنا دلوقتي الشركه المفروض تعمل عليها، وفي حاجات هي ما بتقبلهاش، ومنهم انا اللي هي ايه بقى يا فندم، اللي هي ان لازم يبقى في تقييم من شركه تانية. ده هقدر اوفره ازاي؟ اقدر اوفره ازاي؟ وانا بتعاقد مع الشركه اللي معايا او اللي معايا، هقول له بعد اذنك انا دلوقتي محتاج تقييم من شركه تانية على شغلك. لو رفض غيره. يبقى في حاجه عنده هو ما ينفعش يوريها لك، هيديك اي مبررات. لا غيره ليه؟ لان هو لو واثق في شغله مش هيبقى في مشكله. طب انا لو حطيت البند دوت جوه العقد، ان اجبر الشركه بان هي تحط لي كل 6 شهور انا هستعين، انا كعميل هستعين بشركه تانية، وانا متكفل ثمن الزياره بتاعتها، وهي تيجي تديني تقرير فني. تمام. ويتجبر ما بيني وما بينه جوه التقرير الفني ده مهم بقى. التقرير الفني ده لازم يطلع ليه؟ ان انت زي ما بتعمل تشيك على نفسك في الامراض وكلام من ده، تمام، نفس القصه بتعمل تشيك على الاسانسير. طيب لو هو طلع التقرير ده طالع ما فيهوش الغاء شوكه، الغاء كالون، الغاء اي حاجه فيها دوائر امان، الغاء اسطوبات، الغاء مش عارف ايه، كل الحاجات ديت اللي فيها امانات، الموضوع بسيط. دراع عاوز يتظبط، مش عارف ايه، حشو كراسي، الحاجات البسيطه ديت ما فيهاش مشكله. هيعمل لك تقرير. تمام. لما هيطلع التقرير يا فندم هيسلمه لحضرتك، انت تسلمه للشركه، مش تسلمه للشركه اللي معاك، لان هي اصلا موافقه على ايه، على التقرير، وهي تعدل من او تظبط الامور اللي عندها اللي هي الطبيعيه في اي عماره. زي مثلا انا بمشي بعربيه، كاوتش العربيه بيتاكل، في حاجات متاكله معانا، منها حشو كراسي، منها حبال، منها صوره، منها في عندنا. فانا مثلا ما غيرتش حشو كراسي، ما هي زي الكاوتش بتاع العربيه ليه وقت معين، طالما ما عملش معايا لسه مشكله، او سمع معايا مثلا، او مسمع معايا في الطاره كان حبال او كل الكلام ده، وانت ما عندكش علم بيها قبل كده، والحاجات دي ظهرت لك، تمام، يبقى حضرتك خليه يعمل شغله، وتيجي الشركه تاني بعد فتره وليكن شهر او شهرين من الزياره الاولانيه تعمل لك تقرير تاني، نشوف الكلام ده اتنفذ ولا ما اتنفذش. لو ما اتنفذ استبعده، لو اتنفذ يبقى كان بيها، والشركه دي محترمه، والشركه دي بتتقي الله فيك ان شاء الله. تمام. طيب في بالنسبه كنا بنتكلم على ان العميل ودوائر الامان. العميل بالنسبه له همه الاول والاخير ان الاسانسير ما يعطلش، فده ممكن يعني عشان انا احل المشكله ديت انا الغي دوائر امان، والعميل نفسه مش هيحس، والاسانسير بتاعه هيبقى كويس. مع ان العميل بمجرد ان حشو الكراسي بيتاكل، الاسانسير بيحس ان هو مغربل فبيخاف، فبيبتدي ان هو يعني عنده استعداد انه يصرف وقت ساعتها، ان مجرد ان حشو الكراسي متاكل، مع ان خطوره لغي دايره اكبر بكتير من خطوره حشو الكراسي متاكل. يا فندم، ما هو اصولا ما ينفعش دايره تتلغى باي شكل كان، ما ينفعش تتلغى دايره. بس انا لما باجي بكلم عميل ان عندي في مشكله في الدور الفلاني، تمام، فلا بس الغيه، تمام،
فانا بضطر ان انا الغي دور كامل، فبيبتدي ان هو عايز يشغله ومش عايز يصرف عليه. بص، هو حضرتك انت بتتكلم عموما وما بتتكلمش عن نفسك. لا بتكلم على السوق، يعني على السوق. ان العميل ان الفني بيقابل ايه او الشركه بتقابل ايه. لا، إن العميل حضرتك ما عندوش استعداد يطلع فلوس في حاجه جوهريه وحاجه ممكن ان هي فعلا تؤدي له مشكله، وعنده استعداد ان هو يطلع فلوس بس في جونج، في فواحه جوه الكابينه، في تلميع الاستانلس، في حشو كراسي متاكل، في حاجات كده. كده الشركه المفروض يا فندم ان هي ما تشغلش اسانسير بدون دايره امان. ما فيش حاجه اسمها الغاء يعني وقف الاسانسير. حلو. وقف الاسانسير. يعني مهما كان تعالى نتكلم، ضغط العميل. تعالى نتكلم بقى في حاجه اخطر. هو ليه حوادث الاسانسيرات بتحصل؟ نحب نسرد مشاكلها دلوقتي؟ مفيش اي مشكله. تمام. طيب، اول حاجه ان عتبه الامان اللي هي مسببه مشاكل اليومين دول واحنا لامسين الموضوع. تمام. مفيش اسانسير يشتغل بدون عتبه امان. حضرتك يا استاذ او يا باشمهندس او ايا كان الشخص المسؤول عن العماره، اتاكد ان عتبه الامان شغاله. لو مش شغاله امشي العماره اللي معاك، مشي قصدي الفني اللي معاك او الشركه اللي معاك. ما ينفعش تكمل مع حضرتك لان هي مستهتره كده بأروح الناس. ده رقم واحد، مش رقم واحد، ده واحد واثنين وعشرة. عتبه الامان دي مهمه. ده واحد. تمام. طيب، في دوائر امان تانية حضرتك يا عميل مش هتعرف تعرفها ملغيه ولا صح. لا، مش هتقدر ان انت تكشفها. في حاجات ما بتكشفش غير وقت ساعتها. مظبوط. يبقى في الحاله ديت لما هيجي لي الفني او استدعي الشركه اللي معايا، تمام، بعد اذنك تعالى وريني دوائر الامان شغاله ولا مش شغاله. ازاي؟ وهو بيعمل صيانه يقف معاه. ده بالنسبه للحارس او بالنسبه لحد بيبقى مش حضرتك كده عاطي مفتاح طوارئ للحارس او الشخص اللي هو اللي مطلعه، تمام، ودربته ازاي ان هو يطلع الفني، يطلع طوارئ، يقدر يطلع، يقدر ان هو يحرك. هتخلي الفني او الشركه اللي مع حضرتك اللي هي المندوب اللي جاي منها اللي هيصلح او هيعمل صيانه او بتاع، يخليه يفهمك ازاي دايره امان بتشتغل ودايره امان ما بتشتغلش. كده انت ملم بالموضوع. تمام. طيب، هتقول لي والله انا ما عنديش حد اصلا يقف مع الفني وما يقف مش عارف. في ناس فعلا كده. لو قلت التجأت لاول كلمه او اول حاجه احنا بدأناها من يتقي الله، نخلي التكنيكال تاني هو اللي شايف الاقدر والاتقى. لو انت اخترت دول يبقى انت مش هتحتاج لكل الكلام ده. تمام. طب انت مش واثق فيه، يبقى حضرتك لازم تتصرف وتقف وتشوف وتحفظ الدوائر الامان دي بتشتغل ازاي. ده عشان امان ليك ولعيالك والكل ما بيستخدم اسانسير اروح ناس. يعني ممكن ان يبقى العماره هي مش عندي، مش في البيت، بس انا رايح لدكتور والاسانسير ده عنده يحصل حادثه معايا. ممكن. تمام. ممكن اي شخص بيستخدم اسانسير. فالمفروض ان اي مكان في اسانسير المفروض ان هو يبقى كل دوائر الامان بتاعته كامله، كل التجهيزات بتاعته كامله، كل لوازم التعليق بتاعته تبقى كويسه. يعني في عندنا تياش ظهرت مصري. انا طبعا مع المنتج المحلي 100%، بس قابلني اكتر من تيش من اكتر من ورشه اللحام بتاعه بيفك. مظبوط. فتخيل ان يحصل اي دروب تلاقي التيش اتقطم من بعضه. يعني هو العميل مش هيستوعب يعني تيش اصلا. تمام. بس يعني تعالى نقوله ايه، اي حاجه بيعملها الشركه غير الفني، الشركه بتدي ضمانات على شغلها. انا معنى كده ان انا ادور على حد هو هيخاف على نفسه، عنده حاجه يخاف عليها، فمضطر ان هو يعني اضطرار ان هو يخلي باله جدا في الشغل. هو العقد اللي ما بينك وما بينه يا فندم ده ميثاق نفسه. تمام. العقد شرائط المتعاقدين ويوثق في اي بس انت ما دام حضرتك مضيت معاه عقد فده هيلزمه باي مشكله عنده. تمام. فلازم حضرتك تبقى واثق برضو ان احنا نرجع تاني حته الثقه لو مش واثق فيه استبعده. استبعده قولا واحدا. ده كده بالنسبه لموضوع العميل، واللي جاي مش هيبقى يخص العميل في حاجه، اللي جاي هيخص الفنيين. شركات ياما موجوده ما عندهاش عماله، والعماله اللي بتجيبها عماله خارجيه، يعني بيعتمدوا كتير قوي على العماله الخارجيه. ده بيعمل مشاكل لان في نسبه كبيره من العماله الخارجيه بيبقوا مغيبين ما بين برشامجيه، ما بين بتوع مخدرات او بيشربوا حشيش او الفئه دي. قابلتك اكيد طبعا. طبعا سمعت عن مشاكل ومصايب كتير قوي فني بيعملها في نفسه بسبب ان هو مغيب. اكيد طبعا. طيب انت مع ايه في النقطه دي؟ حاضر. بس انا ممكن ارجع لنقطه واحده بس، في ان انا فاهم العميل حاجه بس. حضرتك بالنسبه للمكن
المكن المفروض يبقى عليه حمايات. تمام. راجع برضو من دي من ضمن الحاجات اللي لازم تاخد بالك منها، لان دي هتخليك تصرف بقى. مش حمايات زي ايه؟ حمايات زي مثلا اوفرلود لازم يكون موجود على الجهاز، انفرتر. طيب نسرده حته الانفرتر دي عشان مهمه. تمام. الانفرتر دلوقتي بقى داخل في الثلاجات، داخل في الغسالات، داخل في التكييفات، داخل في الحاجات اللي بتسحب كهرباء. والمكنه اكيد بتاعت الاسانسير بتسحب كهرباء، لان بيبقى عليها ستارت، والستارت بيسحب امبير، والستارت بتاعها بيبقى عالي. لما بنركب انفرتر، الانفرتر بيقلل الستارت، فبالتالي ما بتدفعش كهرباء كتير. طب يعمل ايه تاني؟ يعني انا مهما بدفع ثمن او بستثمر في ثمنه، انا كده وكده برضو بوفر. مزبوط. مش بستثمر في ثمنه كقطعه محطوطه وهي ثمنها غالي عشان بتديني اداء اسلس بس. مزبوط. لا، انا برجع فلوسي كاش باك عن طريق توفير في الكهرباء. مزبوط. توفير في ايه تاني؟ هقول لحضرتك، هي توفير. حتى لو المكنه مثلا، احنا طبعا اتفقنا ان المكنه بتسحب امبير، فالامبير بيسخن، فالسخونيه دي تاذي الملفات. تمام. وما كانش الموضوع يعني ظاهر دلوقتي، هيظهر بعدين مره على مره على مره. المكنه في العالم ما بتتحركش. لو ركبت انفرتر ما بيتحركش. تمام. يعني 99 9 من 10. غير لما يكون عندك كارثه. 99 و9 من 10. الوضع الطبيعي بتاع المكنه ان هو بيفضل محافظ لي عليها، مفيش ارتفاع حراره، مفيش كلام من ده. ليه يا فندم؟ عشان عليها 8 حمايات تقريبا يعني. تمام كده احنا اتكلمنا في الملف. طب بتحافظ على ايه تاني يا فندم؟ بتحافظ على الدوده والترس اللي هو اساس المكنه، لان الدوده والترس الوحيدين اللي ما بنعرفوش نعملهم هنا في مصر. تمام. او بمعنى اصح ممكن نعمل الدوده، لكن الترس ما بنعرفوش نسبكه السبيكه بتاعت النوع الترس نفسه. طيب العميل الاول مش فاهم الفرق ما بين الدوده والترس، كده خام ايه وده خام ايه؟ هوضح لحضرتك. احنا اتفقنا ان الموتور عندنا او المكنه عباره عن جزء ملف وجزء تروس زي العربيه بالظبط. موتور وطالع منه اكس، الاكس دوت بيبقى كلانش في الدروبوكس. هو ده اللي بيبقى عليه الطاره اللي عليها الحبال، فاللي عليه الحبال ده هو الترس اللي جوه المكنه، الجزء اللي جوه المكنه. فاللي فوق دوت اللي عليه الطاره، هو اللي عليه الملف، هو اللي اسمه الدوده. فهم بيبقوا تقريبا عاملين كده بالظبط. تمام. نوضح بس، هو الاسانسير لما بيشتغل عن طريق الانفرتر بيحقنه فولتات، فبيبتدي بالراحه وبعد كده يبتدي يزيد سرعته وبعد كده يبتدي يقف. طب ده بالنسبه للموتور، فقصاد منه ان الجروبوكس كمان بيبتدي ان هو يشتغل من بالراحه لاسرع، وان هو يجي يقف ما بياخدش الصدمه بتاعت الفرامل. حته الستارت ديت، هو في المكن العادي اللي من غير انفرتر بياخد الستارت بتاعه اللي هو 1400 لفه مره واحده، اللي هو القدره بتاعته بياخدها مره واحده. فبالتالي لما بركب انفرتر بيحصل ايه؟ بيحصل ان هو بيحقنه فولتات، فما بياخدش السرعه بتاعته القصوى في اول مره. فهو الدوده والترس كانوا نعتبر ان احنا قلنا مره واحده. لو حصل الروحه والجايه في الطلعه والنازله، في الطلعه والنازله بيحصل تآكل في السرعه اللي هي من غير انفرتر، في السرعه القصوى. بيحصل تآكل ما بين الدوده والترس. فالدوده والترس دول لما بيحصل فيهم تآكل عاملين زي مشط الشعر، سنه اتكسرت بتكون السنون كلها. تمام. طيب هو بيحافظ على ايه؟ على الجروبوكس نفسه، فالعمر الافتراضي بيطول وهيبقى فيه تآكل. عمر افتراضي للماكينه نفسها. ان انا بدل ما اغير مثلا مكنه كل 15 سنه او 20 سنه، لا انا ممكن ان انا اطلع بيها كمان فوق ال 40 سنه. مظبوط. فحته ان انا لما احافظ على الملف مع الجروبوكس بالانفرتر، فبيديني قوه وعمر افتراضي اكتر، زائد ان هو بيديني سلاسه في الاداء. يعني حتى الاحساس فيه رفاهيه، مش بيخطف ويقوم. حاجه تحس ان هي حاجه بقت قيمه الى حد كبير، وفي نفس الوقت مفيش استهلاك تيار ومفيش استهلاك قطع. طب العميل يعرف ازاي، يعني يحس ازاي بالموضوع؟ اكيد ركب في يوم في اسانسير مستشفى او اسانسير فندق. لو ركب دوت هيعرف، لو ركب الاسانسيرات ديت هيعرف اداء الانفرتر بيبقى عامل ازاي في القومه وفي الوقفه. تمام. طيب بيعمل معايا ايه تاني الانفرتر؟ طبعا بيوفر معايا مبلغ وقدره اللي احنا كنا بنقوله من شويه. احنا بنتكلم في قطع انا بوفرها، انا بتكلم في تيار انا بوفره، كهرباء، فاتوره كهرباء. فمهما يكون ثمنه هو اكيد بالنسبه لي اوفر. هو ثمنه ممكن يكون غالي شويه، تمام، بس انت هتلم لما هتركبه على المدى هتلم ثمنه، واكنك ما ركبتش حاجه وحافظت على المكنه اللي هتشتريها النهارده مثلا ب 60 70 الف جنيه ايا كان النوع والقدره اللي عند حضرتك. تمام. فانت هتوفر الكلام ده كله مع
الوقت. ده ينفع معايا مع المكن القديم اللي فيه مشاكل، طبعا فيه طبعا طبعا في طبعا اي بوش في الدوده والترس مظبوط. في ده سبب ادعى يا فندم، سبب ادعى ان هو المشاكل المكن اللي فيه بوش والدوده والترس ان انت تركب له انفرتر، لان هو مش هيقوم بالستارت بتاعه فهيعشق. وبعد كده زي هشرح لك بالطريقه البلدي، مثلا معانا عربيه اوتوماتيك وعربيه مانوال، لو انا حطيت الغيار في المانوال وحطيت رجلي على البنزين ورفعت رجلي من على الدبرياج بتفرك. تمام صح كده؟ تمام. القوه من المحرك على العجل على طول. فالفرق ده هيأذي الدوده والترس، خاصه ان هم فيهم بوش او ما فيهمش، حتى لو فيهم او ما فيهمش. يعني الموضوع ينطبق على ايه؟ على المكنتين، بس بسبب ادعى للمكنه اللي فيها بوش سنه. طيب لو اوتوماتيك، لا هو بيعشق بالراحه وبعد كده هو ده الاحساس. فمش هيأذي، مش هيوصلنا لحته ايه؟ الاذيه. تمام. يعني تمام؟ هو لو عندي 2 اسانسير في عماره واحده واستهلاك تقريبا واحد، حطيت في واحد انفرتر، التاني كمكنه هتبقى استهلاك تيار اعلى، وفي نفس الوقت هيبقى عمر افتراضي للمكنه اقل وهتستهلك بسرعه. والحبال طبعا كل حاجه يا فندم. معانا بقى ايه؟ يعني انا بوفر برضه كتير قوي. اكيد طبعا اكيد. هو بيديك امانات لحاجات كتير. يعني انت تنصح اي عميل موجود عنده 380 او 220 يشغل انفرتر وهو مطمن، حتى لو المليمين اللي بيدفعهم دول استثمار هيعتبروا استثمار، زي الناس اللي بتعمل سولار بانل الطاقه الشمسيه، بتكلف مره واحده وفي نفس الوقت بعد كده بتبتدي ان انت توفر، فبيبقى العائد عليك انت. ممكن العميل يفهم كلمه استثمار ديت هي استثمار في ان انا بدفع فلوس. لا هو ما انت هتلاقيها فلوس فعلا، انت هتلاقيها فلوس بدل ما مش هتلمها بس كده، بدل ما نلمها من جيب الناس، وفي نفس الوقت الاسعار بتعلى. فانا عبال ما المكنه عندي تقدم وتتاكل هيبقى سعر الموتور مضروب في 2 او في 3 من دلوقتي. يعني هتقول مثلا على مدار 20 سنه تمام، هيبقى سعر الموتور في 4 او في 5 كمان من دلوقتي. انت عارف ان من 2010 مثلا، من 2008 لغايه دلوقتي المكنه عليت بتاع 4 اضعاف او 3 اضعاف ثمنها. مظبوط. فاحسب كده كل 10 سنين 3 يا فندم. من يوم 21 3 النسبه في الاسانسير في التوتال زاد اكتر من 30%. يعني اللي هو الشهرين اللي فاتوا، اللي هو الشهرين اللي فاتوا، يعني زي الفرق الاسانسير او اي قطعه في على فكره في قطع وصلت ل 100%. حاسين بالكلام ده؟ في قطع وصلت ل 100%.